سلام البنات، كي راكم؟ لاباس غاية؟ اليوم جبت لكم فيديو تاع محل تاع المكياج و les parfums l'original. البنات، هذا محل جاي في تلمسان، في rue de France، سموه Glamour. يدير بزاف les promotions، يدير les tombolas. اني جبت لكم اليوم باش نقول لكم راه داير طومبولا نهار الخميس ان شاء الله. داير bon تشري صوالح تاع 200 mille يعطيك des coffrets تاع les parfums، ولا تدي كتر من 200 mille حتاني يعطي، اذا كاين des surprises، وتدي un parfum l'original، تدي un coffret l'original. البنات، وما تنساوش نهار الخميس كاين الطومبولا، كي تمشيو تشريو يمركيكم، والخميس ان شاء الله الطومبولا. Yeah. وراكم معايا في هذا الفيديو حتى التالي. هي مارس وانا افريل. كاين هذا ثاني تاع نورا، هذا يجي فيه rouge à lèvres ويجي فيه البارفان. شحال هذا؟ شباب بزاف، هذا يعمل 16900، 1 مليون 690. هذا هو التالي تاع Yves Saint Laurent، هذا التالي تاع Lancôme Idôle. شو هادي la gamme تاع اللي فيها كاع la gamme تاع Lancôme، عندك فيها les pinceaux تاعها، عندك فيها داك السيروم، هذا السيروم شباب بزاف، عندك فيها un petit parfum اللي يبان، عندك فيها les rouges à lèvres، deux rouges à lèvres، عندك فيها les fards à joues، عندك هذا ال tonique au visage، فيه démaquillant، كاع la gamme، la crème، palette، ال mascara، la palette. شحال le prix؟ هذه 2 مليون 950. مليح. قولي 3 مليون. Yeah. هاد la marque ثاني كاين pour femme. هذه pour femme، كيفها pour femme، la même chose، حتى هي même prix. كاين هذه la palette شابه ثاني تاع Nocibé حتى هي. Yeah، شحال تعمل؟ هذه 790. إيه. شابة هادي. شابة. هذه تاع Fructis. لي شباب، oui، 320. ما كيما تحب، تحب هايلة، تحب فلوزي، تحب نخدمو هايلة ثاني. نشتري تاع Yves Rocher. هكذا، sinon هكذا des coffrets، des petits coffrets هكذا déodorant، خير ما تحطها هكذا هكذا صفرا تجي كيفها. شحال هادي؟ هذيك 210 mille. Yeah. كاين هذه la gamme ثاني، هذه la gamme نخدموها bio، هذه la gamme كاع sans produits chimiques، sans parabènes، sans silicone، sans colorant، sans sulfate. فيها كيسمو، فيها les masques، فيها ال gommage، crème pour les mains، les crèmes corps، savon liquide، des gels douche، les shampoings تاعهم. هذه كامل ça y est à base de produits naturels. Naturel، bio. هذيك la gamme Siberica ثاني، هذيك اللي راها تما، c'est la haute gamme تاعها، ça va خير لاباس Chanel la 50. كاين eau parfum، كاين le parfum nouveau. والله c'est super، جيت داري ندوز منها ما مرحبا بك. تدخل الفيسبوك، اعمل la page تاعنا، notre page، اعمل Glamour تلمسان. Donc هكذا كيما نجيبو حاجة جديدة نعملو des promos كيما ديري مثلا، حنا عاملين طومبولا كي تشري un coffret de marque. و une crème. Voilà، donc ان شاء الله au cours de cette semaine la tombola نعملوها le jeudi ان شاء الله. مرحبا بك عندنا، نخدمو لك ال Dove، كاين كشايطولها جونسون، Nivea. اللي نحبو تخدمها لنا. إيه. Yeah. انا عندنا شحال حاليا هكا؟ موديل عندي لتحت، دوك نوريها لك. Yeah. نخدمو حال le landau، يجي مخدوم باليد، يجي كي landau بلاصة المخدة نديرو lingettes و les produits هكذا نيبابيهم. شابه، راه عندي حاله كاع راني خادم فيها la gamme Estée، راه عندي gamme واجدة. وهذه شحال هكا؟ كيما هادي تكون مخيومه bon هذا le panier بوحدو يعمل 3500. هذا parce que rosier premier choix، و les produits ماشي بزاف، donc كلشي بالك. Ça dépend، كيما هادي la gamme، ça dépend شنو نجيبو. هادو donc فيها les produits cosmétiques. شابه. بزاف. شحال هادي؟ هذه 890. كاين هكذا ثاني في fourgonnette. ما عقلتش علينا. Toujours نجيو نشرو هنا. Toujours. والله. شو هذا عرفتي عامله؟ Fourgonnette. شحال هادي؟ هذه حتى هي كيف كيف 890. Magnifique. شو هادو تاع هادو les trousses ثاني تاع l'Occitane، ولا تعرف la gamme l'Occitane madame؟ Non، 250. Ils sont chers la gamme l'Occitane. هادو c'est des miniatures. هادو les masques تاع Sephora، les gommages، gel douche، les palettes ثاني تاع Sephora. شحال palette؟ هادي تاع 9800 وهادي تاع 530000. شتو ثاني؟ كيف على الطنبوله باش يسمعوا les abonnés. Oui. ياه. Alors, bon, la tombola اللي حنا عاملينها، كي تشري un achat supérieur à 2000 دينار، 2000 دينار وطلع، عندك نعطيوك un ticket participer به la tombola نعملوها الخميس. كاين des coffrets cadeaux نمدوهم و bon chaque شحال ما تشري c'est plusieurs chances، un ticket c'est une chance، deux tickets c'est deux chances، شحال ما تزيد. ياه. وفي les parfums de marque، كي تشري un parfum de marque عندك طومبولا عاود وحدها، كاين un coffret de marque ولا un parfum de marque تما تختار. هذا غانيت. Donc pour كي تشري cosmétique عندك des coffrets هكذا نعملوهم cadeau، كي pour un achat تاع بارفان عندك un parfum gagné. D'accord، الخميس تكمل. خميس ان شاء الله. ان نعملوها. شاء الله. شو كاين هذه برا يجي ça. Bon، حنا هنا نخدمو les produits، نخدمو غير l'original، ما نخدموش كيسمو. انا نكره produit contrefaits، les produits كامل نخدموهم غير l'original. هادو les brosses roulantes، brosses soufflantes، les lisseurs Babyliss، les boucleurs. L'original. Oui, bien sûr. كيما هذا تاع la plaque؟ هذاك. La plaque. هذاك يعمل حال 38. سلام شيخ، ça va؟ لاباس؟ خير؟ 38. مرحبا. كاين هذه. تعيط علي، انا راني نصور. هذه تاع les خاطر. Points noirs، voilà. كاين هذا Babyliss professionnel، كاين هذا تاع ميريام كا ثاني lisseur. تعرفوا تاع ميريام كا؟ Non. Lissage كيسمو هذا؟ Français. Français، راه عامله حاله هذا professionnel، ما كنت يكملش هذا. نوريهولك. يا ما يا. يكملش هذا ميريام كا 3 مليون 720 mille. هادو 1 مليون 190. كاين هادو des brosses ثاني، des brosses lissantes. يا. هنا كاين des tondeuses تاع الرجال، كاين Braun، كاين Babyliss، كاين les modèles. كاين هنا شو تاني؟ كاين هكذا شو كيما هذا، هذه فيها l'épilateur وفيها ال brosse à dents، ال brosse à dents offerte. كاين هيداك السيركيبيل 9، السيركيبيل 7، السيركيبيل 5، السيركيبيل 3. كاميرا هنا هادي فيها la rose. هذاك bon ça diffère، كيما ال neuf، ça dépend les accessoires. كيما ال neuf، كيما هذه مخدومه 1 مليون 850، هذه 22 900، هذه 26 900، كاين هذه 31 800. Les accessoires، شحال ما يكون كاين les accessoires شحال ما ال prix يطلع. كاين هادو les brosses nettoyantes ثاني تاع Braun، original toujours bien sûr. هذه راه تاع la lumière pulsée. Alors هذه كيش تعمل؟ صاي تعمل un rasage بال rasoir، هي تعرف تعمل هذوك des flashs تفوتهم عندك au bout de 3 séances كيسمو الشعر ما يزيدش يخرج. Alors هادو فيهم عاود هما عندك تاع 41، كاين تاع 46، كاين تاع 68. هادو صاير bon العفسه la différence في les flashs مصلح في les prix. كيما هادي عندك فيها 300 flashs، الاخرى 100، كاين تاع 150 flashs. هادو ثاني coffrets de marque، هادو كلشي. هذه هي اللي قلت لك، هذه القديمه وهذه الجديده. هذه Acqua di Gio عاد جديده، l'absolue instant. كي جاتك سعودة تاعنا؟ نديرو جديده. هذه Valentino شحال دير؟ فالونتينو هذا بارفان على بالك. باين لا. هكذا 19 و 80. باين. Coffret تاع ماكياج 700 كاك تاني تاع امي ايا غي 600. ماكياج. هنا. باش نديها نقدر نجي نديها في البيت. واسم هي هذاك الكوكتيل. حاجة originale. تاع بصح. ياك. يا شابة. بشحال هادي؟ شحال le prix؟ 14 000 دينار، 13 900. Les couleurs شابين، شوف هادي. Gold. بزاف. Huda Beauty. شوف. اللي تحب كاين. Couleurs شابين. او هادي شوفي. هذه كاين كيف هي في تاع Révolution هادي. آه. هذه كيف هي الماجية. هادي شابة. شحال هادي؟ دوك نشوف لك normalement. 2900. 2900. وحدة، شو هذه عام. يا. شابة هادي. Doré اخرى تاني شابه. بشحال؟ 3900. 290. آه، 290. هذا الثاني. Révolution هادو toujours. Révolution. Révolution. وهادي palette هادي. هذيك ثاني حتى هي Révolution، شوف. ايه. هذه خادمينها كيما طاخ. شابة هادي ثاني. هادي شحال؟ هذه 3900. 3900. يا قلت نسقسيه بارفان تاع اليساب شحال؟ بارفان تاع اليساب؟ اليساب ما هي بصح. ما على بالي، نسقسيه. Plusieurs modèles، نشوف لك. هذه شابة، شو عليها؟ ياه. شابة هادي. بشحال هادي؟ 300. 300. كاين هذه تاع Révolution Pro. Clair هادي كيما اللي نبغي انا les couleurs. هادي. هذه 60. ياه. وهادو les couleurs تاني شابين. شحال هادي؟ 240. شابة بزاف هادي. هادي شابة هادي. لا هذا. شو تاع شوف عاود ديك الشوك كاين. Noir. كاين. شحال يعمل؟ راه promotion 99. سمعت ماما؟ 95. 95. 95 هذاك ال noir ماشي ال doré. يا. إيه. Promotion، شوفي. استنى. هذه خدمنا كيما Huda Beauty la nude. هادي grave. كيما Huda la nude. نتا هودا كيف شابة بزاف. Couleurs شابين. C'est bon, c'est. Révolution Pro. صحيح. شباب. Anti-cerne royal تاع Bourjois. هذوك les fixateurs تما. Fixateur كاين تاع Kiko، كاين تاع Revolution، كاين تاع Maybelline، كاين تاع NYX. تعطيكم شحال؟ شوف هاد جديد احسن. عندك مشكل. يبانش بزاف مشي.